السلام عليكم، أهلا بكم في البوصلة. في السنة الثامنة من حرب اليمن، ما الذي لم يفهمه اليمنيون عن جماعة الحوثي، وما الذي لم تفهمه جماعة الحوثي عن لعبة الحرب إقليميا ودوليا؟ ما الذي استقر في ذهنية صانعي القرار من اللاعبين الرئيسيين في المجتمع الدولي؟ ماذا لدى المبعوث الأمريكي والمبعوث الأممي والمبعوث السويدي عن خلاصات حرب اليمن في السنة الثامنة؟ مراكز الدراسات والأبحاث هل لا تزال قارئ ومحلل فقط، أم أصبحت ضمن اللاعبين الدوليين في حرب اليمن؟ كيف نفهم الدور الذي تريد أن تلعبه السويد أو تلعبه السويد في مشهد اليمن؟ بالتفصيل وبالعمق ما استطعنا. أستطيع أن أعد المشاهد الكريم اليوم بحلقة عميقة من المستوى المحترم مع باحث عريق الطراز، الأستاذ ماجد المذحجي، المدير العام لمركز صنعاء للدراسات الاستراتيجية. أستاذ ماجد المذحجي، أهلا بك ضيفا عزيزا كريما، أتشرف كل الشرف بوجودك معي في البرنامج. أهلا بك. أهلا وسهلا بك أخي عارف، دائما الشرف لي، دائما الحوار معك استثنائي ساخن وعميق. أحييك رفيع القدر والمقام أستاذ ماجد المذحجي. يا سيدي، نبدأ من حيث انتهى الناس في السنة الثامنة من حرب اليمن. ما الذي لم يفهمه الحوثي عن لعبة الحرب إقليميا ودوليا، وما الذي لم يفهمه اليمنيون في لعبة الحرب مع جماعة الحوثي؟ طبعا هذا سؤال كبير حقيقة. الحوثي حقيقة لا يدرك حتى الآن أنه لا يمكن حقيقة بالغلبة العسكرية فقط أن يعيد صياغة هذه البلد وصياغة مستقبلها منفردا دون الآخرين. هذه أحد الحقائق التي يجب أن تكون نهائية بالنسبة للحوثي، لكن الحوثي ما زال لا يدركها ويعتقد بإمكانه إعادة صياغة المشهد وفق محركات القوة العسكرية التي يمتلكها. هذا بتقدير أسطورة كبرى، هو فاعل أساسي وهو القوة العسكرية الأكبر حتى الآن لكونها أكثر تماسكا وأكثر تنظيما، لكن حقيقة لم تعد اليمن قابلة لأن تمضي بالغلبة لصالح طرف واحد حتى لو كان هو صاحب المبادرة العسكرية. ما لا يدركه الآخرين حقيقة عن الحوثي هو مزيج معقد من الأشياء. أولا، ما زال الحوثي كبنية ما زال مليء بالتكهنات. نحن ما زلنا نتكهن، لدينا معلومات حول طبيعة شكل القرار وطبيعة كيف إدارة الحكم، لكن الدائرة الداخلية في الحوثي حول كيفية يحكم، كيفية شبكة العلاقات المحيطة بأسرة بدر الدين ما زالت غير مرئية، ناهيك عن إجابة أساسية: ماذا يريد الحوثي في الأخير؟ الحوثي هل سيحكم بهذه الصيغة أبدا بمعنى خليط مركب من الجمهورية والإمامة بنسخة قريبة من الجمهورية الإسلامية؟ وهل يريد فعليا الذهاب إلى أقصى المواجهة؟ هل يطمح لأنه يستولي على اليمن كلها وينفرد بها لوحده؟ وكيف ينظر إلى الإقليم؟ هل هو جهاز محلي؟ هل هو كيان محلي يريد الهيمنة على البلد، أم حقيقة طموحات الإقليمية حقه لن تتوقف حتى حدود مكة ضمن أحد التصريحات القيادة الشهيرة له في فترة ما؟ فبالتالي هذه أسئلة كبرى ما زالت غير مجابة عنها، وما زالت المخاطر التي تشكلها اليمن بسبب تدافع الحرب بسبب طموح الحوثي العسكري أو بسبب هوية الأطراف الأخرى المقابلة. ما زالت الأسئلة غير مجابة عنها وما زالت خطرة حتى التكهنات بخصوصها. تفضل. طيب أستاذ ماجد، أريد منك قليل من التفصيل في طريقة فهم دول مجلس التعاون الخليجي أو التحالف لجماعة الحوثي بعد يعني بعد دخولنا العام الثامن من هذه الحرب. وإذا كان التحالف يفهم الحوثي بطريقة والحوثي يفهم التحالف بطريقة، أين سنذهب بفهم الاثنين معا؟ هناك صيغ مختلفة لكيفية التعاطي مع الحوثي. لديك مقاربتين، لديك طرفين أساسيين من التحالف في اليمن اللي هم الإمارات والسعودية بشكل حاسم. الإمارات بعد واقعة استهداف أبو ظبي تنظر للحوثي كتهديد أمني، تهديد أمني صريح. ارتفع معدل المخاطرة منه قياسا بين قوسين بجماعة الأخوان المسلمين اللي كانت هدفها البارز، فتجاوروا الاثنين كتهديدات أمنية بالنسبة لها في اليمن بشكل شديد. السعودية حقيقة لا تستطيع تتجاوز الحوثي، بمعنى السعودية لديها مجموعة من المحددات الأساسية في سياستها الخارجية. أولا، لا يكون هناك نظام معادي في صنعاء، والنظام في صنعاء معادي. لا يشكل لا يخرج الوضع في جنوب البحر الأحمر عن السيطرة لصالح جهات معادية ويشكل تهديد لحركة التجارة وحركة النفط ومصالحها المالية. ألا تتواجد قوى أجنبية غير صديقة لها في اليمن.
هذه ومجموعة عوامل أخرى بما فيها موضوع الحدود، عدم تغيير وضع الحدود، وعدم تحملها مسؤولية إعادة إعمار اليمن منفردة، هذه المحركات الأساسية للسياسة السعودية في اليمن. فبالتالي ما زالت كل هذه العوامل تراقب من قبل السعودية، فبالتالي ما زال الحوثي عنصرا خطرا بالنسبة للمملكة، ولا توجد أوهام بخصوصها. هي المشكلة بأن استراتيجية استجابته لليمن هي بطيئة. إذا صح الوصف، هناك مراكز اتخاذ قرار متعددة فيها، فبالتالي يحدث مجموعة من التعارضات. وثانيا أقل ما يوصف بأنه سلوك السبع سنوات فيما يخص إدارة حرب اليمن كان سيء من قبل التحالف، هذا بالوصف المخطط. وبالتالي هي تحتاج إلى حقيقة المملكة إلى إعادة تقييم استراتيجيتها تجاه اليمن، وكيفية مستوى تدخلها وطبيعته، وماذا تريد لتحقيق الحد الأدنى من أهدافها التي سبق أن أشرت إليها. أستاذ ماجد المدحجي، بقليل من التعمق، وأنتم في مركز صنعاء بذلتم جهد جبار في التعمق والتحليل وقراءة تفاصيل التفاصيل. يعني في السنة الثامنة من حرب اليمن بلا منتصر ولا مهزوم، الحوثي إلى أين يريد أن يصل وهو عاجز عن أن يصل؟ استسهاله لهذا العدد الكبير من القتلى والجرحى في صفوفه أو في صفوف الطرف الآخر، الشرعية التي أصبح لديها مجلس قيادة رئاسي، ويعني في حالة صراع في ترتيبات داخلية لمجلس القيادة، التحالف الذي الإمارات الآن تبحث عن ترتيب وضعها وإقامة سفارة لها في إيران، والسعودية التي أيضا كما لو أنها جاهزة لترتيب علاقات مع إيران. اليمن وسط هذه الديماغوجية، وسط هذا الضجيج للحرب في اليمن، اليمن إلى أين تمضي؟ نحن ساحة النزاع في ظل كل هذه الترتيبات المتباينة بين الأطراف. يعني الجدل الإيراني الخليجي أحد ارتداداته هي في اليمن، فبالتالي لا، مهما تكون اللغة الدبلوماسية ناعمة بين الطرفين، وهي ليست ناعمة حقيقة، لكن تعبيراتها الخشنة تجد صداها في الساحة اليمنية. سيظل اليمن أحد أهم مساحات ارتدادات الصراع الخليجي الإيراني أو هذا التوتر الإقليمي النشط، وبالتالي سنظل نحن في قلب هذا الاشتباك لفترة طويلة. ما زال لا توجد فرصة حقيقة الآن لإعادة لإخراج اليمن من مربع الحرب إذا صح الوصف، لكن يمكن دفع اليمن إلى وضع التجنيد إذا صح الوصف. يعني سنذهب الآن باتجاه حرب بوتيرة أقل، وتيرة منخفضة، مع استمرار جملة الأعباء السياسية والاقتصادية والتناقضات بين الأطراف التي تهيمن على المشهد، لكن دون سخونة عسكرية كبيرة تمتد إلى ما بعد الحدود، على الأقل لفترة ما، حتى تجد هذه الدول طريق لإعادة صياغة علاقاتها. نحن نشهد الآن الهدنة ممتدة أعتقد 6 أشهر الآن، نحن الآن في الشهر الخامس أو سنمضي إلى السادس، وبالتالي هذه الوتيرة من التهدئة العسكرية مع وجود نقاط ساخنة محدودة، مع استمرار الوضع معقد اقتصاديا، سيظل السمة الأساسية لحرب اليمن ما دام هناك توافق على تبريد هذه الحرب. وهذا التبريد قرار إقليمي أكثر من قرار محلي من قبل الأطراف، وقد شهدنا طبيعة الزيارات الساخنة للأطراف، سواء من الأمريكان، سواء من العمانيين، سواء من السعوديين، التي طالبت حلفائها وشركائها المحليين بتبريد الوضع واستجابوا فورا. يعني هذه الاستجابة من قبل الأطراف هي نتيجة القرار. وبدأ لدينا أيضا أساسا معطيين حاسمين الآن: إعادة استئناف المفاوضات في فيينا على إمكانية الانفراج بعد إسقاط التعنت الإيراني في موضوع المفاوضات أو إسقاط الحرس الثوري من كمطلب إعادة التصنيف، إخراجه من قائمة مطالبها، ناهيك عن اقتراب المفاوضات الانتخابات الأمريكية النصفية في الكونغرس. هذول أيضا معطيين يساهمان في التبريد، فبالتالي سنرى إلى أين. أستاذ ماجد المدحجي، في الحقيقة يعني الهدنة القائمة الآن في اليمن تقرأ من زاويتين متضادتين. فمن الداخل هناك انطباع بأنه لا توجد هدنة، الحوثي قبل أسبوع يقصف أبناء تعز وأطفال تعز، والحرب لم تتوقف في مأرب. ومن زاوية خارجية تفهم بأن هناك هدنة بين السعودية والإمارات مع جماعة الحوثي، فلا السعودية والإمارات تستخدم الطيران في قصف الحوثي، ولا الحوثي يعيد الطيران المسير أو الصواريخ إلى الإمارات والسعودية. هذا المشهد من تهدئة الحرب بين السعودية والإمارات والحوثي ماذا يعني؟
هو شوف، هي حقيقة هدنة، هناك نقاط ساخنة. الحوثي يقوم ببعث رسائل سياسية وعسكرية عبر مجموعة من الاستهدافات المنتظمة في مدينة تعز تحديدا، بسبب الضغط الذي يأتيه من موضوع فتح الطرق ومحاولة تحويل هذه المنطقة إلى نقطة ساخنة ليدعم روايته بأنه هذه الطرق أساسا مناطق الشباكات. لكن الهدنة قائمة حقيقة، ليست هدنة محصورة بين السعودية والإمارات من جهة والحوثي من جهة، لأن نقاط الاشتباك الأساسية في الجبهات الحاسمة لا، هادئة تماما. نارب هناك خروقات، لكن لا توجد معركة واسعة كما كان شاهدناها سابقا. تعز اللي هي المرشح القادم للمعركة ما زالت الحدود ضمن المحتمل، ضمن هامش التوتر المحسوب إذا صح الوصف. لكن العلاقة بين الطرفين السعودي والإماراتي مع الحوثيين لا أعتقد أن فيها مفاجآت، سنشهد مفاجآت كبرى، لأنه ما زال الاختناق طيب. قائم في العلاقات بين طهران والرياض، نعم. وطهران بشكل أساسي. فضل. أستاذ ماجد المذحجي، يا سيدي العزيز، على ماذا تراهن المملكة العربية السعودية والإمارات في الصبر على جماعة الحوثي؟ هل لأنهم عاجزون على أن يضعوا حد لتضخم عضلات الحوثي، أم لأنهم في الحقيقة في حالة عمى بصيرة؟ يعني السعودية لديها حدود مفخخة في العراق، لديها مشاكل في سوريا، والحوثي كان المخلب الإيراني الوحيد الذي يمكن هزيمته، ومع ذلك عجزوا عن هزيمة فصيل واحد في اليمن، فماذا لو كانوا يحاربوا اليمن بأكملها؟ بهذا المعطى، بهذا المنطق، السعودية والإمارات إلى أين ستمضي في علاقتها بجماعة الحوثي في شمال اليمن جنوب السعودية؟ شوف، هناك حقائق ثابتة. ستظل هذه العلاقة متوترة ما دامت طهران هي الحليف الحاسم للحوثي، فسيظل الحوثي عنصرا إشكاليا على الحدود الرخوة، على الخاصرة الرخوة للمملكة، وستظل إمكانية أنه يهدد أبو ظبي ودبي مرة أخرى أرقا في أذهان الإماراتيين. فبالتالي لم يحدث تغير كبير، لكن هو السؤال فعليا كيف فشلت الإمارات والسعودية منذ البداية قبل أن تنمو عضلات الحوثي في درء هذا الخطر. وأعتقد أنه هذا سؤال لا يوجه منفردا إلى أبو ظبي والرياض، بل يوجه أيضا إلى عدن، ويوجه إلى قيادة الأطراف السياسية اليمنية التي كانت شريكة في الفشل وأدت إلى هذا التسويف. نعم. الذي أدى إلى الحوثي. الآن الحوثي بعد 7 سنوات ليس الحوثي الذي بدأت المعركة في مواجهته. الحوثي في أثناء مفاوضات الكويت ليس الآن الحوثي الذي لا نستطيع انتزاع تنازل منه في الهدنة. الآن الحوثي أكثر تماسكا، ويصعب حقيقة هزيمته عسكريا ضمن الشروط الحالية بطبيعة القوات الموجودة. الآن القوات منقسمة، لا توجد غرفة عمليات مشتركة موحدة رغم كل التشكيل، رغم المجلس الرئاسي اللي يفترض يساعد في ذلك. المملكة أساسا الآن بدأ اهتمامها يذهب إلى احتواء الحوثي وليس إلى هزيمته، تحجيم مخاطره على الأقل في هذه المرحلة. أيضا الإمارات تدفع باتجاه ذات المقاربة، تقوية عناصرها في الأرض بما يكفي الاحتواء الحوثي، وليس خوض مواجهة ساخنة معه تؤدي إلى إضرار غير متوقع وغير محسوبة. بالتالي لدينا المشهد ما زال غير محدد. طيب. إلى أين ستنتهي مقاربة الطرفين؟ اسمح لي أتداخل معك أيضا بسؤال آخر أستاذ ماجد المذحجي. يا سيدي، في 2011 أو ما عرف بالربيع العربي، كانت خلاصة نتائجه السريعة إسقاط أنظمة سنية وبديل لها بأنظمة سنية أيضا. اليوم تعاظم دور الحوثي في اليمن كوجود شيعي يقابل خلايا نائمة ووجود شيعي عميق في دول مجلس التعاون الخليجي. في الحقيقة يعني البحرين أمام تهديد إن لم تكن السعودية ساندة لها، الكويت لديها حضور شيعي عميق، دول أخرى كالإمارات كالسعودية في الجنوب. ألا تعتقد أن تضخم عضلات الحوثي يمكن أن يزلزل استقرار الأنظمة الحاكمة في الخليج في حال تعاظمت مخالب وأنياب إيران في اليمن؟ بالتأكيد قولا واحدا. الحزام الطائفي الذي يحيط بالمملكة بدءا من جنوبها وصولا إلى شرقها سيكون حزام ناري ملتهب في حال استطاع الحوثي الهيمنة على اليمن. يعني الطموح لذلك هي أحد التحديات التي يجب أن تكون مرئية، ولا يدري أحد إذا كانت مرئية لدى الرياض حقيقة، لكن أعتقد العالم يراقبها بقلق. إمكانية تغذية هذه المعركة في اليمن
للطموحات الأقليات الشيعية في خاصرة السعودية وفي حدودها الجنوبية والشرقية، ناهيا عن الكتل الطائفية في دول الخليج، بالتأكيد سيكون طموحها وصعودها مسنودا على سيطرة الحوثي كبيرا ومشتعلا، ناهيك على أساس أن هيمنة الحوثي تمنح يعني توفر قدرة على إمداد هذه التشكيلات المعادلة للسعودية الطائفية أو شيعيا في أطراف متعددة منها بموارد كافية، سواء بالسلاح سواء بالأموال والدعم اللوجستي وتوفير معسكرات حتى حاضنة. بالتأكيد نعم. يمن تحت الحوثي. طيب أستاذ ماجد المذحجي، هذا التوصيف الذي بذلت فيه جهدا لإيضاح حقيقة المشهد الآن ومعادلاته وتوازناته في دول الخليج العربي في المسألة الطائفية، يا سيدي العزيز، أيمكن القول أن اليمن فقدت مخارج الطوارئ وأصبحنا أمام انسداد مطلق، فلا الحوثي يريد مخرج ولا الشرعية قادرة على خلق مخرج ولا السعودية والإمارات قادرين على خلق مخرج ولا حتى المجتمع الدولي؟ نسبيا هذا صحيح، بمعنى أنه فرص الوصول إلى حل سياسي أو حسم عسكري ضعيفة حقيقة. يعني الآن نحن في لحظة نحن عالقين في المنتصف بين أطراف تمانع الوصول إلى التسوية السياسية وأطراف غير قادرة على تولي الموضوع العسكري بشكل حاسم يستطيع في الأخير طرف فرض إرادته الكلية على الطرف الآخر. فبالتالي ضمن هذه المعطيات يصبح هذه الحرب شكل من أشكال النزيف السياسي والإنساني للشركاء الإقليميين فيها، خصوصا الخليج بشكل أقل. أستاذ ماجد لو سمحت لي، أستاذ ماجد، طيب اليمن لدينا الآن يا سيدي يعني لدينا زحمة مبعوثين أمميين ودوليين في اليمن، مبعوث أمريكي، مبعوث أممي، مبعوث سويدي، دور للسويد، تصريحات لبايدن، حملة نقاشات غربية، كل هذا نسمع يعني جعجعة ولا نرى طحينا، كل هذا بلا نتائج. طبعا الخيارات قليلة أمامهم، هذه في الأخير معطيات محلية، ما الذي سيفعله لا يرى. هؤلاء الآن يدفعوا باتجاه، يعني ما الذي يفعله فعليا الفاعلين الدوليين؟ هم محاولة لتيسير فرص تبريد هذه الحرب لمحاولة إنضاج شروط محلية للوصول إلى التسوية بين الأطراف. يا سيدي العزيز، برأيك المبعوث الأمريكي والمبعوث الأممي والمبعوث السويدي وثلاثتهم على اتصال ببعضهم، هل تشكلت لديهم رؤية عن حجم المشكلة الحقيقية وبالتالي يعني سيناريو وصيغة للحل، أم تعتقد بأن الصورة لديهم أيضا معتمة؟ هي المشكلة حقيقة ليست فقط في تصوراتهم بل بالإرادة السياسية التي قادمين من خلفها. يعني نحن الآن ملف يدخل في إطار تجاذبات متعددة، ليس إنه الأمريكيين لا يدركوا بين قوسين إنه الحوثي جماعة باطشة، لكن هم لدي السعودية عنوان سياسي داخلي يجعلهم يمارسوا الضغط على السعودية أكثر ما يضغطوا على الحوثي، لأنهم يريدون التسوية مع إيران تجعلهم الأولوية إنه احتواء جماعاتها في الإقليم أكثر من كونه التصعيد معها. يعني أقصد أنه هذه المبعوث الأمريكي لديه معرفة جيدة بل ممتازة بطبيعة الفاعلين في حرب اليمن. نعم. مدى تعقيد الحوثي، بمدى الانقسامات في معسكر الحكومة المعترف فيها دوليا، لكن هو لا يستطيع التصرف منفردا خارج الأجندة السياسية لحكومته. يعني لما يقوم على سبيل المثال يعلن الرئيس بايدن عن الموافقة على تجديد الهدنة في إعلان سياسي مع السعودية بدون أن يعود إلى لا الحكومة المعترف بها دوليا ولا للحوثيين، هو يدرك تماما انه وهو المبعوث الدبلوماسي المخضرم ان هذا متصل باجنده داخليه للرئيس بايدن ولا يعبر عن اليمن احتياجات اليمن فعليا. فبالتالي نحن ندخل في مجموعه من التعقيدات هي متصله بكون اليمن في قلب عدد من الدوائر السياسيه المختلفه، سواء الدائره الامريكيه او الدائره الاقليميه وما الى ذلك.
أستاذ ماجد المدحجي، في المؤتمر الدولي لليمن الذي عقده يعني مركز صنعاء للدراسات الاستراتيجية في ستوكهولم في السويد، وكان لي شرف حضوره مع حوالي 250 شخص من نخبة اليمن، من قادة اليمن، أحزاب ومنظمات وصحفيين وباحثين تقريبا وكل ألوان الطيف باستثناء جماعة الحوثي التي لم تحضر. في هذا المؤتمر الدولي الذي أنت المدير العام لمركز صنعاء فيه، تحدثت وزيرة الخارجية السويدية وقالت بأن حرب اليمن أصبحت يعني شأن يمني، وأمام اليمنيين أن يبحثوا عن مخرج لهذه الحرب. وكان هناك أحاديث أن مثل هذا التصريح لوزيرة خارجية السويد يعني بأن المجتمع الدولي بطريقه لأن يرفع يده عن حرب اليمن، وبالتالي أمام اليمنيين أن يتحولوا إلى رماد. فأعيد قراءة ذات الأسئلة وذات النقاط. هل تعتقد أن المجتمع الدولي يدفع بأن يرفع يده عن حرب اليمن؟ لا يستطيع المجتمع الدولي أن يرفع يده من حرب اليمن، ولا ليس بإمكان طرف أن يرفع. لا السعودية قادرة تنسحب، ولا الولايات المتحدة قادرة تغض الطرف، ولا السويد حتى قادرة تكون غير مهتمة في اليمن، ولدى الكثير من الأطراف. اليمن نحن الآن في خاصرة الجزيرة العربية بجوار أكبر حقل بترول في العالم وأكبر بحيرات بترول. اليمن الآن فقط لا يتم تهريب السلاح عليها، اليمن يتم تهريب السلاح منها إلى قلب إفريقيا، ونحن الآن مسبب حاسم في مجموعة من التوترات والنزاعات المسلحة بسبب نشاط الحركات السلاح والمقاتلين فيها. الحركات الإرهابية أيضا في اليمن تشكل تهديد خطير، الإيران وطموحها في اليمن، وبالتالي نحن لسنا ملف داخلي يمكن إغلاق الحدود عليه، لكن نحن مجموعة من التفاعلات المسلحة والسياسية ذات امتداد، ذات أثر إقليمي حاسم، مش فقط في محيطنا الخليجي، وصولا إلى إفريقيا، وصولا لتهديد حركة التجارة، وصولا إلى أن نكون مكان مصدر للذئاب المنفردة إذا ساء الأمر. وبالتالي اليمن هي عقدة في المنتصف، لا أحد يستطيع أن يخفي رأسه بالرمال ويقول ليست لي علاقة بها. أستاذ ماجد المدحجي، هل تعتقد أن لديك إجابة واضحة للشعب اليمني عن دور السويد؟ كيف نفهم هذا الدور الذي تلعبه السويد بقوة في ملف حرب اليمن؟ فالمبعوث الأممي من السويد ولديها مبعوث سويدي وتنعقد المؤتمرات في السويد، يعني ما الدور الذي تلعبه السويد في حرب اليمن ولماذا؟ السويد منذ اتفاق ستوكهولم اعتقد بدأت تنشئ رأس مال رمزي في سياستها الخارجية بكونها بلد مستضيف وحاضن للمبادرات الدبلوماسية الخاصة في اليمن. يعني أصبح عنوان اليمن عنوان لفرصة دبلوماسية تستطيع فيها الحكومة السويدية أن تقول أنها تقدم شيء بين قوسين للسلام العالمي. فلذلك من هذه الزاوية، ناهيك عن الاهتمامات التقليدية السويسرية في موضوع حقوق الإنسان، والسويد داعم حاسم وقديم في اليمن للنشاط المجتمع المدني والتنمية بشكل جيد، وبالإضافة إلى أن اليمن الآن نسبة عالية من اللاجئين في السويد هم من اليمنيين، 1% على سبيل المثال. السويد لديها مبعوث على سبيل المثال للصومال، وبسبب كون 1% من سكانها في السويد هم من أصول صومالية، واليمن نسبة اللاجئين ترتفع في السويد، فبالتالي عدد من المقاربات تجعل اليمن في قلب الاهتمام السويدي. لكن دعني أقول ببساطة أنه تعتقد السويد أن لديها فرصة أن تشكل رأس مال رمزي في سياستها الخارجية يتمحور حول البلد اسمه اليمن. طيب أستاذ ماجد المدحجي، في الحقيقة وأنا موجود في المؤتمر الدولي حول اليمن الذي عقده مركز صنعاء للدراسات الاستراتيجية في ستوكهولم، بدت لي الصورة ملفتة ومذهلة. فهل أن المجتمع الدولي اجتمع لمركز صنعاء مع 250 يعني من نخبة اليمن، أم أن مركز صنعاء هو الذي أتى يعني بالمجتمع الدولي والنخبة اليمنية؟ خلاصة مثل هذه التساؤلات تتجه نحو هل أن مركز صنعاء للدراسات الاستراتيجية بات اليوم لاعبا رئيسيا في حرب اليمن في عقلية صانعي القرار واللاعبين الدوليين والإقليميين والمحليين؟ نحن أصبحنا مركزين للغاية في النقاشات السياسية الإقليمية والدولية الخاصة في اليمن، بالإضافة إلى الأطراف المحلية. نعم، نحن شركاء في محاولة إضاءة ماذا تعني هذه الحرب، لماذا هي مكلفة، كيف هي تضر بالإنسان العادي. نحن نظن وندعي بأن نحن ننقل الصورة التي يتجاهلها معظم الأطراف.
نقولها باحترافية وبمصداقية، نظن أن نحن حريصين عليها، نقول ما لا يقول الآخرين، لدينا مساحة متجردة في الحديث، وأيضا اكتسبنا على مدار سنوات سمعة تجعل ما نقوله جديرا بالاستماع، طيب. فلذلك نستطيع أن نجلب ما لا يجلبه الآخر. أستاذ ماجد، أيضا لاحظت أن هناك توجه لمراكز دراسات ولمؤسسات أيضا يعني لها كلمة تسمع، لكن لديهم انطباع بأنه استضافة الناس والأحاديث مع الإعلام يعني لم يعد مجديا، وصار من المهم أن يلتقي الحوثي والأحزاب والنخب الفاعلة سرا بلا أضواء، فليتفقوا أو يختلفوا وليكن ما يكون، لكن ينبغي أن تكون وفق سياسة بعيدة عن الإعلام، وربما إذا لم ننجح في الأولى أو في الثانية أو في الثالثة سنستمر في جمع الفرقاء والمتصارعين والمتحاربين بعيدا عن الإعلام في عواصم غربية. ما تعليقك؟ بعض الأحيان تحتاج توفير لمساحة آمنة بإضاءة خفيفة يجعل الناس يتحدثون بأمان والوصول إلى تسويات. قد لا يكون كل شيء مضان جيدا، الإعلام دوره حاسم، نقدي، مهم، كاشف للحقيقة، لكن بعض الأطراف السياسية تخاف أن تقول كل شيء. أنت شاهدت معنا في مؤتمر اليمن الدولي، نعم. منتدى اليمن الدولي تحديدا، أننا أدرنا مستويات متعددة من النقاشات، بعضها كان مغلق بعضها مفتوح بناء على رغبة وتقدير الأطراف المشاركين أنه ما يقولوه يريدوا أن يكون متاحا أو غير متاح. نحن نحترم ونحمي المساحة السياسية للأطراف ليستطيعوا التحدث براحة، إذا كان ذلك يعني قدرا أكبر من الخصوصية فنحن سنمنحها، ونعتقد أنه هذه الدبلوماسية الخلفية، دبلوماسية الأبواب المغلقة، دبلوماسية فعالة للوصول إلى التسويات وتساعد الأطراف. النقاشات عبر وسطاء غير كافية، النقاشات عبر الإنترنت غير كافية، الالتقاء الشخصي يذيب الحواجز ويمهد أساسا لسماع الآراء المتباينة بشكل أكثر حماسة. طيب أستاذ ماجد، دعني أعود بك إلى تفاصيل مجلس القيادة الرئاسي. مجلس القيادة الرئاسي تجاوز أكثر من 100 يوم على يعني إدارته أو انتقال السلطة إليه. قراراته في البداية كانت يعني محل فرجة يتفرج عليها الناس. الآن بدأ مجلس القيادة الرئاسي يتخذ قرارات على رأسها قرارات القضاء، وبدأت الانتقادات تأتي. أتتوقع أن مجلس القيادة الرئاسي يستطيع أن يمضي وسط انتظار الناس لنتائجه، أم أن العالم الذي لم يصبر، أن اليمنيين الذين لم يصبروا سوى أيام بسيطة من انتقال السلطة من علي عبد الله صالح إلى هادي حتى قالوا سلام الله على عفاش، قد آن أوانهم ليقولوا سلام الله على هادي؟ لا ليس بالإمكان أن يقول أحد سلام الله على هادي. هذه لم يكن هناك شيء أساسا قام به عشان نقول سلام الله عليه حقيقة. ما زالت الوقت صحيح، الوقت المتاح أمامهم ضيق، يعني لا يمكن أن نمنحهم، اليمنيين يمنحوا المجلس الرئاسي 7 سنوات كما منحوها لهادي 7 سنوات الحرب، لكن ما زلنا في الفترة قصيرة. لا زالت بين قوسين بتقديري كيمياء أعضاء المجلس فيما بينهم ما زالت لم تتبلور بشكل نهائي، لكن استجابتهم السياسية تتطور أكثر وأكثر، يعني الآن أكثر جراءة مما كانوا قبل 3 أشهر. طبيعة القرارات التي تطال مؤسساتها العامة في الدولة أكثر وضوحا، عجبنا بها أم لم نعجب، بس في الأخير واضح أنه في تصور سياسي صار أنضج لدى الأطراف، والتوافق بين الأطراف صار أوضح، ولذلك الإجراءات تذهب إلى المؤسسات عامة حاسمة. هو السؤال والمختبر الحاسم هو يكون في ملفين بشكل أساسي: الملف العسكري، إذا قدرتهم على إنشاء صياغة عسكرية مرنة تستجيب لتهديد الحوثي، بمعنى ما إنشاء غرفة عمليات مشتركة والقدرة على خلق استجابة عسكرية بين قواتهم المتعددة لأي تهديد عسكري، وبالتالي الانتهاء من الزمن القديم بالعمل منفردا كل طرف. ثانيا الموضوع الاقتصادي وهو الموضوع الحاسم، وتحديدا موضوع المرتبات وتنمية الموارد. في هذين الملفين هو الاختبار الحاسم للمجلس الرئاسي، كيف يعظم من موارده ويمنح الناس رواتب حقيقية يستطيعوا يعيشوا من أجلها. أستاذ ماجد، أتتوقع على ضوء المعطيات والبدايات وأكثر من 100 يوم أن الدكتور رشاد العليمي وفريق الثمانية يستطيعون أن ينجحوا، أم أن التحديات أكبر منهم، الخلافات أكبر منهم، هم أقل بكثير من أن يتفقوا، أم أنهم سيفاجئون؟ خليني أكون حذر متفائل بحذر. أعتقد لديهم فرص سياسية جيدة. أنا لا زلت لا أفهم البطء اللي قادم من المملكة في الدعم. هي
هي دفعت بالعربة على القطار ومن ثم لم تمنحها الوقود اللازم لتنطلق، لكن ما زال حتى الآن الأداء معقول، نسبيا معقول، وإمكانية مراكمة الفرص قائمة. لا زلت لم أقطع الأمل، وأظن أنه في إمكانية لتحسين الأداء أكثر فأكثر، ويستجيب ما قاموا به لحجم التعقيدات. لدينا 7 سنوات من الخراب في المؤسسات العامة للدولة، لدينا حرب طاحنة، لدينا عدو شرس، ولدينا تواطؤ القوى السياسية على الفساد، وهذا هو الكارثة الكبرى كيفية تجاوزه. وأهم شيء حقيقة هو محاولة تحسين الشروط اليومية للمواطنين. إذا استطاع المجلس الرئاسي خفض التدهور وتجميد التدهور في الوضع الاقتصادي محاولة إلى تحسين شروط حياة الناس حتى بدون إنجازات عسكرية كبرى، هنا سنقول له يعني برافو ونرفع له القبعة. أستاذ ماجد المذحجي، في المؤتمر الدولي لليمن في ستوكهولم لكم في مركز صنعاء، والذي كان لي شرف حضوره والمشاركة فيه، بماذا خرجتم؟ يعني مركز صنعاء في المؤتمر الدولي لليمن في ستوكهولم، بماذا خرجتم؟ المؤتمر هو عقد على 8 ملفات كما تعلم، 8 قضايا أساسية. هذه القضايا كل قضية خرجت بشكل مختلف، يعني الأطراف المشاركة فيه هو سؤال حقيقة. خليني أعود شوية للوراء. السؤال ماذا خرجت الأطراف التي شاركت؟ نحن طرف ييسر للأطراف أن تلتقي ويساعدها على الوصول لنتائج، ويفترض أنه نحن وفرنا أرضية ومكان وجهود تنسيقية جيدة واستطعنا دفعهم إلى ملفات محددة. أعتقد نتائج معقولة في بعضها غير قابل للإعلان، وبعضها سينشر قريبا في تقرير موسع من قبل المركز. لكن بالإجمال فتحنا بابا للمجتمع اليمني على بعضه، لأطرافه السياسية وللإقليم ليتحدثوا مع بعض. دعني أذهب معك مرة أخرى إلى الداخل اليمني. جماعة الحوثيين، هل هناك شيء لم نفهمه نحن عنها؟ يعني ألا يمكن الوصول مع جماعة الحوثيين إلى نقطة التقاء، إلى نقطة اتفاق، أم أن هذا هو المعدوم وبالتالي يعني لا يحقق المعدوم إلا الله؟ يعني هو سؤال حقيقي. هل نستطيع الوصول إلى تسوية مع جماعة الحوثي؟ شوف، جماعة الحوثي أعادت صياغة البلد في مناطق سيطرتها على شاكلتها. الآن مجموعة المصالح التي ترتبت لقيادتها هائلة، وعدت إنشاء مؤسسات وأوقفت مؤسسات، ومنحت موقعا سياسيا نافذا حاسما لقائدها عبد الملك الحوثي خارج السلطة وخارج المؤسسة، لكن الجميع يدين له بالولاء. قامت بإنشاء لجان بين قوسين الأمنية والسياسية والاقتصادية وما إلى ذلك والإيمانية ما بعرف إيش. هذه اللجان تحديدا للسيطرة والهيمنة. كيف تتخيل أن تقدم جماعة الحوثي تذهب إلى مسار التسوية السياسية يقوم بالخصم من كل الامتيازات السياسية، من كل التشكيلات التي أوجدتها في النظام البلد، وبالمرابح التي صارت تتوفر لديها؟ قدرة جماعة الحوثي أساسا على التراجع خطوة إلى الوراء للوصول إلى التسوية صارت أقل عما كانت عليه. لو كنا نتحدث في 2017 في 16 مفاوضات الكويت، كان الوقت لا، جماعة الحوثي غير قادرة للتراجع للوراء للوصول إلى مسار التسوية. ناهيك عن أولا أن طبيعة التكوين ذات الطابع الإيماني وذات الطابع العسكري لجماعة الحوثي يغلق الباب أمام الوصول إلى التفاهمات. هي الجماعة ذات الفهم والاعتقاد الديني الصواب والصائب ومنظورها لا يستطيع أحد أن يجاري تقديرها للأمور، وأيضا ماكينتها العسكرية تعزز أسطورتها وفهمها لنفسها، لأنها الجماعة المتغلبة بإذن الله وباسمه. أستاذ ماجد، أيضا بالنسبة لمجلس القيادة الرئاسي، يعني الملاحظ أن الدكتور رشاد العليمي ومجلس القيادة لا يزالون يعملون بكل من فشل به نظام اليمن السابق والذي قبله، فمن فشلوا وفشل معهم نظام علي عبد الله صالح، ومن فشلوا وفشل معهم نظام عبد الرب منصور هادي، لا يزالون هم فريق مجلس القيادة الرئاسي يعني. نعم، نسبيا صحيح. وهو هل سيخترعوا المعدوم؟ حقيقة لا، لم يخترعوا المعدوم، وقلبوا الأطراف الحاسمة في السياسة اليمنية. وأتفق معك، هذا عنصر إشكالي، لأنه هذه الأطراف استنفذت سياسيا، استنفذ دورها اللي يتم تعيينهم هنا وهناك،
استنفذ دورها واستنفذ أدائها، وبالتالي ما الجديد الذي يمكن تقدمه؟ يجب أن ينفتح هذا المجلس حقيقة على اليمنيين وعلى كوادر اليمن وقدراته لإعادة لإخراج حقيقة الطبقة السياسية الفاسدة والفاشلة التي تهيمنت على البلد لفترة طويلة، ومحاولة انتشال الأمور. لدينا كادر جيد، لدينا أطراف سياسية نزيهة يمكن العمل معها، وبالتالي هذا ما يجعل مزاج البعض منا أقل تفاؤلا تجاه المستقبل. أحزاب اليمن السياسية، المؤتمر الشعبي العام، الاشتراكي، الناصري، الإصلاح، هذه الأحزاب التي كانت ميزانا في تحولات اليمن أصبحت اليوم بلا ميزان بلا وزن. أتستطيع أحزاب اليمن أن تعود إلى الواجهة وأن تستعيد ميزانها؟ ضمن الشروط الحالية دورها سيتآكل فقط. الصعود العسكرة الحياة العامة، ضرورات المعركة، الاحتكارات القوة التي تعبر عن نفسها بالسياسة، كل طرف لديه قوة هو الوحيد الذي يعبر عن نفسه بالسياسة، كل هذا يأتي على أحزاب الأطراف السياسية التقليدية التي تتآكل باستمرار لتصعد العصبيات والتمثلات المناطقية والطائفية والقهوية. هذه هي مشكلة الذي الحرب قامت بالإضرار بحقل السياسة بشكل غير مسبوق، وبالتالي الأحزاب هي حاصل لهذا الضرر الاستثنائي الذي حدث. أستاذ ماجد المدحجي، خلاصة الأسئلة في هذا الحوار معك: إلى أين تذهب اليمن وهي في السنة الثامنة من هذه الحرب؟ أيمكن أن يعني يصل المجتمع الدولي والإقليمي إلى يأس من حرب اليمن وتتحول حرب اليمن إما إلى حرب منسية، وإما أن يقرر العالم أن يتركوا اليمن لحال سبيلها، وبالتالي كما لو أن هناك من سيدفع لأن تسلم اليمن للحوثي ولإيران؟ هل هذا السيناريو قائم؟ أنا بتقديري نحن ما زال المسار صعب حقيقة. سندلف من باب الحرب، ويعني سننتهي هذا العام من عام حرب وسندلف إلى عام حرب آخر، لكن هو تحديدا المجتمع الدولي يميل إلى احتواء حرب اليمن، ليس لجعلها منسية لكن لجعلها غير ناشطة أو غير مضرة كفاية بجواره الإقليمي وبالعالم. يعني سيتم محاولة لخفض التصعيد العسكري فيه وليس إنهاءه، محاولة وضعها في الفريزر إذا حاول وضعه، بالتالي تأجيل حسب هذه الحرب سياسيا والوصول إلى تسوية بسبب فشل مقارباته حتى الآن في فرصة السلام. طيب، والنخب اليمنية، المثقفين والإعلاميين والسياسيين الذين غالبهم أصبحوا أعضاء في كشوفات اللجنة الخاصة في السعودية أو في الإمارات أو في هذه الدولة أو تلك، يعني برأيك هل يمكن لكل من هم أعضاء في الكشوفات ويستلموا رواتب من هذه الدول أن يكون لهم رأي غدا في أي موقف ضد مصلحة اليمن يأتي من هذا البلد أو ذاك؟ طبعا استنزفت النخبة اليمنية بشكل مروع، استنزفت لصالح جدة العواصم الإقليمية التي تقوم تمويلها في الرياض، في أبو ظبي، في الدوحة، في مسقط، في طهران. الكل ينفق الأموال والكل يشتري المواقف، وبالتالي نعم نزفنا بشدة أسماء كبيرة، أسماء مقدرة سياسية وثقافية وصحفية. هذه الخسارة الأكثر كلفة. ما كان ينتظر منهم أن يكونوا ضميرا لليمن، تواطؤوا على بيع اليمن. نعم لدينا خسارة كبيرة، لكن أيضا الحظ ولدت أصوات شابة نقدية صحفية سياسية. أعتقد أن القول أنه انتهت النخبة اليمنية كلها في يد الكشوفات أو في صفحات الكشوفات والرواتب هذا غير حاسم، غير نهائي. ما زال هناك يمنيين يرتجفون لأجل بلدهم ويقولون رأي مختلف لأجلها ولمصلحتها. نعم. أستاذ ماجد المدحجي، أرهقتك بالأسئلة كل هذا الوقت، ما الذي لم أسألك عنه وكنت تود أن تتحدث فيه؟ لا لم تبقي شيئا عزيزي. عارف الوقوع في مصيدتك دائما يعني مكلف وممتع أيضا. شكرا لك، دائما يغنيني الحديث معك ويجعلني أفكر أيضا. شكرا لك. والحديث معك في الحقيقة هو عصف ذهني ويعني فتح لآفاق عليها القيمة. أنا أتشرف بك دائما أستاذ ماجد المدحجي، المدير العام لمركز صنعاء للدراسات الاستراتيجية، بكل ما يليق بك من كلمات الشكر والتقدير والعرفان. شكرا جزيلا لك. شكرا جزيلا عزيزي عارف. شكرا لكم جميعا. سنلتقي في لقاءات قادمة. مشاهدي الكرام، ألتقي وإياكم في حلقة قادمة من البوصلة. حفظ الله اليمن. لكم محبتي أنا عارف الصرمي. إلى اللقاء.